استلمت مناصب كثيرة، منصب والي بغداد، رئيس ديوان التمييز، ومتصرف شهرزور، واعرف عن بغداد والموصل اكثر من الولاية اللي ولايت بيها حلب. اتمنى يصير الخير والامان بهاي الولاية العزيزة، وراح ازور كل اعيان بغداد ان شاء الله، اسمع منهم الكلام اللي يساعدني على ادارة شؤون هذه الولاية، ومن الله سبحانه وتعالى العزم والتوفيق اولا، ومن السلطان الاعظم صاحب الشوكة الخليفة صاحب الجلاله عبد الحميد خان الثاني ثانيا.